السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة لهاد العروض غيكونوا نهار الجمعة 30 ماي. عندنا هنايا غطا ديال الميده كيدير 30 درهم، فيه جوج لوان، على ما كيبان غيكون زوين، واللوينات هما زوينين اللي فيه. ثاني حاجة هنايا جايبين هاد الطابليه ديال الكوزينة فيها 4 الالوان، دايرين ليها 20 درهم، فيها 60 على 77 سنتيمتر. بالنسبة لثالث حاجة جايبين هنايا هاد السرابت، 4 السرابت فيهم هاد الشكل التحتاني والشكل الفوقاني. الوحدة السربيته الوحدة دايرة 15 درهم. المهم ال taille ديالهم راه دايرين 50 على 50 سنتيمتر، والمادة منين مصنوعين دايرين القطن. بالنسبة هنا الرابع حاجة كاينين هاد المراحيض اللي فيه جوج تلوينات، كاين ال rose وكاين هاد الشيبي، الثمن ديالهم هو 40 درهم. بالنسبة للعرض 29 سنتيمتر على 33 سنتيمتر. اما هاد الاكياس اللي مبينينهم هنا دايرين 4 الاكياس، كيبقى الثمن ديالهم 100 درهم. هاد الاكياس اللي بغيتو تخشيو فيهم قويمجات، فيستات، المهم كيحافظوا على الحوايج من الغبرة ومن الوسخ. هنايا دايرين هاد الطويبله ديال الدراري الصغار les bébés اللي باقيين يلاه كيتعلموا غيجلسوا. هنا داير ليهم هاد الطويبله كتبقى ب 70 درهم، عملية زوينة. بالنسبة لهاد l'article هنايا دايرين هاد موزع الصابون كيبقى ب 20 درهم، كيهز 400 مليلتر. اما هاد المجموعة ديال الصابون حتى هي دايرين ليها 54.90 درهم، يعني 55 درهم. بالنسبة لهاد l'article زوين كيتحط في لافابو ديال الحمام ولا ديال الكوزينة، كيهز البونجه ديال الماعن، وكيهز حتى هذاك السيبوره ديال الصابون. بالنسبة للثمن ديالو كيبقى ب 15 درهم، وراه دايرين فيه 5 اللوينات. بالنسبة لهاد l'article السلة ديال الصابون كدير في بيت الصابون، كتجمعي فيها الحوايج المسخين ولا النقايه. الثمن ديالها 99 درهم، يعني 100 درهم، وكتهز 52 لتر. كتبقى عملية بالغلاقه ديالها. وندوزو l'article اللي تابعو. بالنسبة لهاد التويشيه ديال الحمام كدار كما كتلاحظوا في الصورة، راه كدار في القناة ديال الحمام، كديروا فيها الصابون، ال bain douche، les produits ديال الدوش، كتبقى ب 2400. بالنسبة للشكل ديالها زوين وما كتاخذش مساحة كبيرة، ومكونه من 4 الطاجيرات. بالنسبة لهاد l'article، بالنسبة لهاد سله المهملات هنا دايرين لها 40 درهم بال pédale ديالها، كتعفطوا على داك ال pédale كيتحل هذاك، كتحل الغلاقه صافي، وكتعاود تسد راسها. بالنسبة للسعة ديالو راه كيهز 6 يترو، كيبان عملي مزيان. بلا ما تبقى تحنى على هذاك الغلاقه تهز وتحط، هذاك ال pédale عملي وزوين. بالنسبة لهاد l'article هذا هنايا دايرين لكم واحد الرف ديال الحمام، بحال العلاقة ديال الحمام، كديروه في الحمام، كتحطوا فيه حتى هو les produits ديالكم ديال الحمام. الثمن ديالو دايرين 15 درهم، وفيه لوينات، فيه. فيه جوج لوينات، فيه داك ال gris وفيه الابيض. وبالنسبة لهاد l'article هنا راه دايرين حامل الفرشاة والورق الصحي عفوا. هنايا دايرين هاد l'article هذا كديري فيه papier hygiénique، وفي نفس الوقت كديري فيه هذيك الفرشاة باش كيتحك الطواليت. الثمن ديالو كتبقى ب 180 درهم، هي 3600. وهنايا كتبقى هاد العلاقة ديال الحمام، كتحط فيها les produits ديالكم، الفوطات. بالنسبة لل métrage ديالها دايرين 73 سنتيمتر في الطول على 22.5 في العرض. فيها 3 الطاجيرات كما كتلاحظوا، دايرين زوينين الشكل ديالهم، وحتى اللون ديالهم الكحل زوين. ممكن يتعلق، ممكن دير تحطها في الارض. هاد l'article ممكن يتعلق، ممكن يتحط غير في الارض. بالنسبة الثمن ديالو داير 180 درهم، حتى هو 3600. بالنسبة لهاد ال couvre-lit للشخصين، وراه مدوبل، دايرين مدوبل. ال métrage ديالو دايرين 2.25 على 2.35 سنتيم. الثمن ديالو كيبقى ب 200 درهم، وراه فيه اللوينات. هنايا بالنسبة لهاد ال couvre-lit راه دايرينو مدوبل، ال métrage ديالو دايرين 2.25 على 2.35، والثمن ديالو كيبقى ب 200 درهم. وبالنسبة للالوان راه دايرين فيه 6 ديال اللوينات. ندوزو لهاد l'article هذا، دايرين هنايا هاد ال matelas دايرينها لشخصين، ال métrage ديالها دايرين 190 على 140. بالنسبة لل garantie دايرين فيها 5 سنين. بالنسبة للعلو ديالها راه 25 سنتيم، واللوينات اللي فيها ال gris، وكتبقى ب 1300 درهم. كاين هنايا هاد الغشا ديال الناموسيه اللي كيدار من الفوق. بالنسبة للمادة ديالو مصنوع من القطن، فيه 20% ديال البوليستير، والثمن ديالو كيبقى ب 2400. كيكون فيه هاد اللوين ابيض. وبالنسبة لهنايا l'article اللي بعدو، هنايا عندنا واحد كاينه هنا هاد الخزانة اللي كتكون من 3 المجوره. بالنسبة لل métrage ديالها دايرين 38 سنتيم في العلو على 38 سنتيم في العرض، و 78 سنتيم في الطول. منها خزانه عفوا، ومنها حتى بحال الكرسي كتقدري تجلسي فوق منه. بقاو لينا هاد الوسيدات هادو اللي دايرين 2 وسادات ب 150 درهم، فيهم 79 سنتيم على 30 يمكن سنتيم، ما باينش مزيان. وهادوك بالنسبة اللي كيبانو وسايد موف مع les زار ديالهم. بالنسبة للناموسيه هذاك بحال غشا دايرين 2400، كيتكونوا من الوسيدات و les زار. بالنسبة les articles الاخرين راه حنا شفناهم. هاد l'affiche اللي جاية فيها les articles اللي بغى يعاود يشوفهم، ها حنا شفناهم مع بعضياتنا وقلنا شحال الثمن ديالهم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر.